السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاني أول مرة باش نجي معاك يا مريم، هاني أول مرة باش نجي معاك، باش نكون دوكردي معاك وباش ندافع عليك، على خاطر أنت سمارة ظلمة. كان إنه سما كان إنه صنفرة، استغفر الله، صنفرة كان إنه في الأغنية نتاعو ما سبكش، معناتها هو سبك على خاطر أنت قلتي أرو ما ثماش رجال في تونس. خليني تسحب الكلمة متاعك تو صنفرة يسحب السبة متاعو، يا كان ما انت مازلتي واثقة في كلامك وما زلتي شادة في كلامك. تو سمارة معناتها قال راني باش نطلع غنية جديدة اسمها الدباغ، معناتها كان عينك يا مريم، كان عينك يا مريم باش تحذفي لي غنيته جديدة على ال chaîne يوتيوب متاعو. معناتها جبدي كلمتك وقولي راهم رجال تونس رجال ونص، والله معظم الرجال بتاع تونس رجال ونص، على خاطر ثم رجال ما يستحقوش معناتها كلمة رجالك. الراجل اللي يخرج مرته ولا يخرج بنته ولا يخرج أخته من الدار مشي متدين، هذاك عندي أنا مش راجل. عندك معناتها عندك الحق يا مريم الدباغ كي قلت يا ما ثماش رجال في تونس، وعندك الحق كي قلت يا مريم الدباغ إنه رجال في تونس بقلة. وإبراهيم القصاص عنده معناتها إبراهيم القصاص معناتها ما دخلوش، إبراهيم القصاص يتكلم وحده، هذاك معناتها يرد على كلامك انت. ونقول يا ابراهيم القصاص كان انت معناتها تقول بروحك اللي انت راجل، برا امشي سكت وفهم جماعة مجلس النواب وقول لهم، وهما هاكم يسبوا فيك من بداية المجلس لنهايته، هما يسبوا فيك. donc سي ابراهيم القصاص ما تتدخلش في حكاية انت ما دكش فيها حتى دخل، لا انت لا طارق بعلوش، حتى من طارق هذاك هاوكا جماعة هاوكا معناتها الرئيس نتاع ليبيا القنصليه نتاعهم مقدمه به قضية، donc معناتها انتوما جيتوا كلكم ضد مريم الدباغ باللي تحب وباللي تكره، هي وشلتها، معناتها هي وشلتها راهم معناتها ناس طيبين، ناس باهية، ناس متخلقين، كيما محمد بن عمار، كيما معز دينيز، كيما هيكل علي، كيما شمس الدين باشا، كلهم باهيين وكلهم متخلقين معناتها. وانتم اللي معناتها اللي قلتوا عليهم الكلام هذاك وسبيتوهم على مواقع التواصل الاجتماعي. لطفي قال شمس الدين باشا مش راجل. رشدي بالقاسمي قال اللي شلت مريم الدباغ ما يشرفونيش. انت منهم يا رشدي بالقاسمي، كيفاش ما يشرفوكش وانت منهم؟ كان تقول ما شرفونيش كي تبدا انت مش منهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله العدو تعملوا كل هجومات المعاكسة على مريم الدباغ، والعدو تحلوا فمكم على خاطر الدباغ.